قلنا ماشي مشكل. ولا في الاخر خرجت المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، المراه خدام مع عصابه خارج الوطن. معكم كاسة سمية مدينة العرايش. حنا كنتواجدوا امام في مدينة القنيطرة، امام محكمة القضاء الأسرة في مدينة القنيطرة. وعيت ما نمشي للمحاكم من 2000 والشكايه السيد كيهضر على واحد القصة ديالو مع الزوجة ديالو. 2009 الشكايه الثالثه 2011 دخلت حتى لعند الوكيل، داوني الوجوه ودخلوني عند الوكيل، وها هي ثاني فيها الوكيل مدينة بركان. كاين الورق هما كلشي كاين. نوريهم الوراق راهم الوثائق راهم كلهم باينين. ملي عاوتاني وليت جيت هنايا جاو قالوا لي خويا حنا روحنا بغينا نبيعو، جات من بركان جيت هنا باش نبيعو، قال لك اللي بغى يسكن يسكن واللي ما بغاش يسكن الله يعاونو. انا باني الفوق قلت لهم حتى دابا ما المريض ما عليه باس، بيتي غتعطيو لي محل باني الفوق غادي نبني الفوق. انا تبنيت كوزينه، قال لك علاش تبني الكوزينه؟ المهم بقاو عليا في السونطاجات فركتوا لي العش، وليت كنعيش انا والمراه وهذا كيتحدث على الاخوان ديالو شردوه صيفط مرتو ولا كيجي يدير لي السونطاج في الدار. انا مزوق فيكم الى في هذه اللحظه يلا وتشوفوا الدار. الجيران رقم الدار 4160 كتشطب الزنقه وتلوح الزبل عندي في الدار، والرقم 4143 كتشطب الزنقه ليله وتلوح لي الزبل في الدار وعليها الشهود ديال الزنقه غيشهدوا، والرقم الدار 4141 حتى هما عاوتاني نفس المشكل كيشطبوا الزنقه ويلوحوا لي الزبل في الدار. العنوان ديالك حي الوحده. انا كنسكن في حي الوحده، رقم الدار 4142، رقم الزنقه 178. السويقه ديالك حدا السويقه ديال الحمادي، وراه ما خلاو فينا هاد الناس لا ما يسوى ولا ما يتصلح. دابا هاد الناس هادو كيديروا السونطاج كاملين، علاش؟ باش يغمقوا على دوك الدراري اللي ولدت المراه. انا نعطيكم قصه ديال المراه كيفاش خلات الدراري. المراه سيدي كانت دات، المراه سيدي مشات هربات نهار 3 في شعبان. جيت انايا للدار ما لقيتهاش. فين مشات المراه؟ قالت لي راه هاد الدراري هادو، قالوا لي راه مشات خرجت مع الدري الكبير. رجعت انايا ما تسوقناش، داز 3 ايام جابوها جوج ديال البوليس. المراه سرقه 1,170,000 ريال، ها هي مكتوبه في الشكايه. المهم كنقول لك ما بين المراه والراجل ما كاينش هذا، ماشي نعلبوا الفلوس. انا خاصني الدراري ما يضيعوش، وما الفلوس انا ما تصرفتش عافيه. عاد البارح كملت الصالون انا ب 3000 درهم. انا كندير الفوتايات، كندير الصالونات، كندير خياط، كندير جميع المواسير. كيشهدوا فيه الساكنه ديال مدينه القنيطره بانها معروف عندهم هنايا. جاو جوج البوليس، واحد منهن قالوا لي انت هو فلان، اي انا هو السيد حبيبي ميلود. عطينا لاكارت ديالك، جبت لهم لاكارت، قالوا لي اللهم ان هذا منكر. ها هو باقيين هما في الدائره دابا ونقولها لهم اللهم ان هذا منكر. جيت اسيدي المراه واقفه بحال هكا، والمراه حامله خارجه حامله ب5 شهور، دايره هنا في الشكايه كتحمل عامين وهي ناعسه في الفراش. طيحوا الاول لاحوه 8 واقفين على الكاميو، كنعيط للبوليس كيقول لي والله ما حيتي داك التليفون حتى نضربوا لك على راسك. انا كنقولها لكم بحال هكا وراها في الشكايه وكلشي داير في الشكايه. المهم جيت اسيدي قالوا لي المراه راك ضاربها، قلت له لا ضاربها وريني المراه قدامكم واش ضاربها ما غاتمشيش تشكي ليا. قال لك لا السيده هذه راه حنا لقيناها. فين لقيتوها؟ ما كملوش ليا، والمراه 3 ايام وهي خارجه من الدار ومعايا 5 ديال النفوس، وما تقولوش لي انتم الشرطه فين مشات. ناض واحد السيد بحال جاكم قال لي سير اسيدي سير سونطرال. مشيت للسونطرال مالك شنو خاصك؟ كما ودي المراه راه جوج البوليس خرجوا من الدار ودات لنا الحوايج ودات كلشي ما عرفتش فين مشات. قالوا لي سير انت واش المراه غيديوها لك البوليس؟ سير المراه هي غتمشي دابا للدار. جيت للدار النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، النهار الرابع عيطت لنا في التليفون قالت لي فينك الكحل. المهم قلت لها فينك ما بغاش تقول لي، ولا كيدخل لي الاحساس من الزنقه، والمراه باتت في دار في الزنقه. ها هي الشكايه. النهار اللي حصلتها هزوها داوها كراو ليها من مور المقهى ديال الرياض، كراو ليها وشدوا المراه حامله وقعدت. شدت البنت الصغيره اللي دات معاها، انا كنقلبوا عليها. جا واحد الناس قالوا لي واش انت
البنت الصغيره فينا هي المراه ما نعرف داتها هما قالوا لي راه البنت في حي الوفا. مشيت للوفا كنجري شدوني طنقوا عليا، شي كيتعرض ليا منا وشي كيخرج ليا من الشارع، شي كيخرج ليا من الطريق ديال العين السبع. شنو جيتي دير اليوم اختصر؟ شنو جيتي دير اليوم في المحكمه؟ فين وصلتي دابا؟ المهم شنو دارت معك المحكمه باقا ما داروا معايا حتى حاجه. لا شكايات والشكايات هما راه الشكايه من وزاره العدل وما استقبلوا حتى شي شكايه وما عمرهم عيطوا لي. شكون كتناشد شكون كتناشد لما تتوجه هذه الرساله الاخيره ديالك؟ هذه الرساله انا كنوجدها الامين العام، هو اللي غياخذ الحق. دفعت للمجلس الاعلى ما بغاوش يتسوقوا ليه، دفعت للقضاء الاسره في محكمه الظلماء ما بغاوش يستغفروا لهم. ودابا انا كنت مع الامين العام وكنت مع السيد الرئيس المحكمه الابتدائيه بمدينه بركان، محكمه الاسره، والوكيل العام ديال محكمه مدينه بركان. انا كنوجد لهم هذا النداء هذا، والله ياخذ فيها الحق كما ضيعت هاد الدراري، الله ياخذ فيها الحق. وانا تكرفست على الدراري، وانا كنقول للسيد الرئيس المحكمه بان مرتي اقسم لكم يمينا الى مجرمه، كنقولها مجرمه ومجرمه ومجرمه، وعينا باش نقولوا لعسى الله سبحانه وتعالى يهديها، ما بغاتش تهدى. والدري كيديو يحسنوا ليه وكيسرقوه ليا من المدرسه وكيديو يستعاو به من الجمعه للجمعه. خاصنا نردوا البال ديال المدرسه المراه ديالو كيهضر على المراه ديالو مشرد الوليدات ومشرد. ما عندي لا جلسه لا والو. اجيت انا كنقلب على القضاء، انا جيت على هنا لا لقيت واحد اللي يساعدني راني لقيتكم. الله يجازيكم. ولدو هو معاه كيقرا كيقول كيقرا الله يرحم لكم كيقول كيقرا وكيجيو يديوه باش يطلبوا به امو كتجي تحيدو من المدرسه وديه. راه كما تدين تدين. الا بغيتي تقتل هاد الناس انا كنعرفهم وها البصمات ديالهم. دير بهم شكايه وصافي انت في الولايه دير بهم شكايه. الله يرحم لكم الوالدين. السلام عليكم خوتي المغاربه. ودعيو معنا الله ياخذ الحق.